درسنا لليوم مشابه لدرس يوم أمس، لكن يبحث ضمن الملف الإكسل على ورقة المخطط البياني. نحن لدينا في ملفات الإكسل نستطيع أن نجعل ورقة عمل، ونستطيع أن نصمم ورقة فيها المخطط البياني. البرمجة هنا تبحث في هذا الملف الذي رقمه 268 أين يوجد ورقة مخطط بياني، يأخذ هذه الورقة ويحفظها كملف PDF. فإذا نحن لدينا في ملف الإكسل أي مخطط بياني يأخذها ويعرف مكان الذي سوف يتم الحفظ فيها ويتركها بنفس الاسم ويعطيها امتداد PDF. لنلاحظ البرمجة كيف تمت. الآن حصلنا على ملف PDF. لننفذ مرة أخرى نحصل بهذا المكان الذي هو في المستندات على ملف PDF يحتوي المخطط البياني. هذا المخطط هو من نتائج عمل ملف الإكسل. فإذا الأسطر البرمجية بسيطة جدا. الحلقة بدأت بأي ورقة موجودة إلى أن ينتهي بالمخططات البيانية. الحلقة تدور إلى أن تنتهي من كل الأوراق، وعندما تصادف مخطط بياني تعطيه أمر أنه يحفظ كامتداد PDF في هذا المسار وفي هذا اسم المستخدم وفي مكان المستندات ضمن مجلد 777 على نفس اسم المخطط. نلتقي غدا إن شاء الله في فكرة برمجية جديدة تفيدكم وتفيد كل الذين يهتمون في الإكسل.